وباش نعملوا جولة صغيرة لهنا في السوق، فهمتني، في نهج القصبة، فهمتني، وندخلوا على سوق المقروض اللي يقولوا الكاوك سيدي. وصل لهنا سوق المقروض وكدولاب حافلة بالقدام هنا، هنا حافلة ريتها، حافلة كبيرة. طب باش ندخلوا المقروض باش تشوفوا الأجواء وال ambiance نتاع المقروض. حافلة اليوم، العباد عباد اليوم ومقروض، سوق المقروض قاعدين نشوفوا، فهمتني. بنوتة الباهية، ربي ينسك بها، اجا من هنا. انت اليوم نهار مقروض، ها هاي اليوم سوق نبي، اليوم سوق. بسم الله عليك، عايشك. اليوم نبي بالمقروض، بارك الله، العباد حافلة تشري المقروض كريتها باش دخلنا للسوق بالعنف، فهمتني. اليوم العباد ها هذا مقروض تونسي، هذا السيد هذا يبيع في حاجة باهية. اليوم هاك في السوق.